هذا ربع، هذا ربع، ايش قد صار؟ 500. تعال خلينا نجرب شغله جديدة بهاي 500. بالبداية نجيب موطه. هسه كمل، هسه نبغى نجيب هذه كيكه. طبعا تستعمل وياها اساليب خاصة نفس ما اقول لكم دائما. هسه نفتح. هسه نجرب. طبعا شباب هاي مال كيكة هنا، فممكن ما حد يدقق بيها. okay تمام، يلا اجل المقطع. ونقطة ثانية، صح السهم مخربط، فمشوا تمام. طعم صدق ضيم، والله ضيم يا اخوان. ليش؟ موطة شكل تجربة سويتها بيها طلعت ضيم.